السلام عليكم، صباح الخير جميعا. هذه بشرى أزفها لإخواني المقصرين في هذا الشهر، شهر رمضان، لمن قصروا فيما مضى من هذا الشهر العظيم. أقول لهم: أبشروا فإن هذا الشهر لم ينتهي بعد. أبشروا فإن ما بقي من هذا الشهر خير مما مضى. أبشروا فإن لله في كل ليلة عتقاء من النار، وهذا العرض لم ينتهي بعد. أبشروا فإن من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وهذا العرض لم ينتهي بعد. أبشروا فإن لكل صائم دعوة مستجابة لا ترد، وهذا العرض لم ينتهي بعد. أبشروا بالخيرات والبركات. المهم أن تفعلوا شيئا، المهم أن تغتنموا ما بقي. من اغتنم ما بقي وأصلح غفر له ما مضى. يا إخوة، لا يمكن أن يأتي عليكم شهر أفضل من هذا الشهر. لا يمكن أن تأتي عليكم أجواء إيمانية أفضل من هذه الأجواء الإيمانية التي أنتم فيها. لا يمكن أن تضاعف الأعمال الصالحة في شهر مثل ما تضاعف في هذا الشهر. هو فرصتنا. الله سبحانه وتعالى يا إخوة يقيد عنا الشياطين لكي نتأهب للعبادة. فرصة كبيرة، الله يفتح لك أبواب الجنة، الله يغلق عنك أبواب النيران، الله يهيئ لك هذا الجو الإيماني، الله يضاعف لك الحسنات. لماذا؟ ليغفر لك، ليرفعك، ليدخلك الجنة، ليجيرك من النار. هو أرحم بك من كل أحد. المهم أن تفعل شيئا، حتى لو أنك أسرفت على نفسك فيما مضى من رمضان، أصلح فيما بقي، اجتهد. انضم إلى صفوف المصلين في الصلوات الخمس، انضم إلى صفوف المصلين في التراويح، افتح المصحف واقرأ منه، أكثر من الدعاء، أكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى. أقبل على الله سبحانه وتعالى بنفس صادقة تواقة، بقلب مخلص حاضر يريد ما عند الله سبحانه وتعالى. والله لن يردك الله، والله لن يخذلك الله، والله لن يخيبك الله، والله لن يردك الله سبحانه وتعالى. المهم أن تقبل على الله. هذا الشهر كريم، فرصة فرصة، كنز. لا يمكن أن يكون هناك كنز أعظم من هذا الشهر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم اغتنام هذا الشهر العظيم العظيم. يعني أهل العلم يقولون: لو قيل لأهل المقابر تمنوا لتمنوا يوما واحدا من رمضان. ونحن اليوم مضى 12 شهر، 12 يوم، وبقي منه الكثير. وأمامك العشر الأواخر، فيها ليلة القدر، خير من 1000 شهر، خير من 83 سنة. فرصة، فرصة كبيرة جدا. ستدخل الجنة بإذن الله، سيجيرك الله من النار بإذن الله. المهم أنك تجتهد، المهم أنك تتعب نفسك في العمل الصالح، وربك كريم يضاعف لمن يشاء، وهو الواسع العليم.